الغزالات ديالي صباح النور عليكم، صباح الربح، صباح الشميشه. رغادي الشميشه يا اختي، الشميشه والبرد او ميم طون، والجو غزال غزال غزال. سا ميريت انك تخرجي تفرحي براسك وتدوزي احسن وقت. انا شوي سورتي اوجوردي باش نقضي شي اشغال ادمينستراتيف، ومن بعد ندير واحد البتي تور بور فوار كاسكيا، نشوف شنو خاصني نشريه وندخل افون 18 كي لو كوفر فو. فوالا هادشي اللي غادي ندير اليوم. دونك بقاو معايا اون بارطاج كيلكو بيتي مومون دو ديتونت انصامبل، ونتعرفوا على بزاف ديال الحوايج جديده عليكم، شي حوايج جديده علينا كاملين. دونك فوالا انا جيم ديكوفرير، دونك جو سور جو ديكوفر اي جو بارطاج. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ولا فيديو ديال اليوم تلقاكم في احسن الاحوال. الوغ كما دائما عودتكم على الجديد، اليوم سي ديفيرون، ماشي وصفه ديال الجمال وانما دي كونساي بور سابيي. او ميم طون بغيت نبارطاجي معكم شنو تقديت في لي سولد، حويجات اللي ضروري يكونوا عند اي سيده في الريبرتوار ديالها، سورتو حنا مقبلين على فصل الربيع. دونك بقاي معايا غادي نوريك شنو هما لي زوكازيون كو جو سيزي، وقولي لي كيفاش جاوك. الوغ فوالا اون فا كومونسي. اول حاجه بغيت نقول لكم انا كنحماق على لي كولور، جادور لي كولور. دونك جي بروفيتي باش انني نشري كلمه تيشيرت بحال هكا. هذا كيتلبسوا مع الجين البنات، سي تري سامبل، كتلبسيه مع ان جين دي كونفيرس ولا des baskets les couleurs avec une jupe en jean avec un short, c'est magnifique. Hada c'est chez la marque Camailleux, il était à 20 €, 19,99. Hada khditou un prix franchement symbolique, 5 €. Donc c'était une très très bonne occasion. Un deuxième pareil, يعجبوني هكا les trucs personnalisés. Donc pareil pour le prix, il était à 13 €, je l'ai pris à 5. Alors انا قررت نكمل معكم la vidéo en même temps كنقيس هاد les articles. Franchement هذا ça me va très très bien, ça me va à merveille comme ما كنقولوا. J'ai mis مع un jean magnifique, donc j'ai vraiment rien raté. Donc du coup كما قلت لكم هاد la chemise هادي مانيفيك تاهي، كتلبس قصيره مع دي بونطالون تاي اوت كيجيو واعرين. لو بونطالون اللي وريتكم اللي ديكونتراكتي سبور او ميم طون غزال الصراحه، اللي مانيفيك. ابري غادي ندير لكم واحد لا روب كو جي ادوري، اللي كانون واعره هاد لا روب بزاف. عندي ديجا اون اللي كنت خديت لاني ديرنيير، وهذه هاد العام لقيتها حتى هي سولدي وخديتها، سي دو شي نافنا. الوغ كما قلت لكم هاد لي روب هادو صيفيين رائعين، طويله. هذه تلبسيها مع اون فيست اون جين افيك دي باسكيت، وتحطي معها دي اكسسوار في هاد لا كولور. انا هذه سي ما كولور بريفيري، حتى هي غزاله كتعجبني بزاف، جادور. دونك سي شي برومود، il était à 42 € وبقات à 17 €. donc c'est une occasion à ne pas rater. voilà donc من بعد خديت هاد لا سانتور هادي، تندونس هاد لا سانتور كتجي مع كاع لي روب، حسن تكون ارجنتي ما تكونش دوري، باش كتجيك مع لي روب مع لي او بلس اون فيست، كتجي مانيفيك. كنصحكم بهاد النوع ديال لي سانتور البنات، سي تري امبورطون تكون عندك دي سانتور بحال هكا في لي كولور مارون كامل نوار بيج بلس لي زوت كولور اللي مهمين. اللي بغيت نقول لكم البنات هو سي بيان دو بروندر سوان دو سوا ميم، سي بيان دو بروفيتي، لا في كورت. لبسي فرحي، لبسي لي كولور فرحي راسك. c'est tout ce qu'on a à faire dans cette vie، هو انك تفرحي
وتدلعي راسك بيان سور افيك دي بروبر مويان. علاش لا خدمي. وهنايا غادي نوريك شنو خديت من زارا اوسي كيعجبوني لي زارتيكل ديالهم ils sont en tendance les tissus زوينين les coupes تاعهما ils sont jeunes زوينين. هذا c'est un gilet الصوفه ديالو رطبه وزوينه البنات. دونك هذا توندونس عجبوني فيه هاد العقدات ديالو. عرفتوا واش كيبانوا لكم فوالا يسون لا دايرين بحال دي بوكل دوغي ولا سي مانيفيك فيهم دي بيرل زوينين. دونك هذا يقدر يتلبس مع بزاف ديال الحوايج مع ان تي كول مونتي خفيف مع ان شوميز بلانش. هذا تقدري تستعمليه بزاف ديال المناسبات. دونك انا فرحانه دائما فرحانه فاش كنشري شي حاجه جديده. بقات فيا هذيك العاده ديال الصغر. دونك كان وهنايا غادي ندوزو لهاد لا شوميز هادي اللي دو شي زارا توجور. دونك هادي ديك لي شوميز لي طوال البنات كيجيو حتى للركبه. كديري عليها اون سانتور تقدري تلبسيها مع دي كولون. تقدري تلبسيها مع دي ليغين اون كوير افيك اون فيست اون كوير. بالنسبه لدابا في هذا الجو هذا اللي سخن شويه. دونك حتى هذه مهمه تكون في لو ريبرتوار دي شوميز. سي تري امبورطون لي كورت اي لي لونغ. فوالا هادشي اللي كاين بور اجوردي. وما ننساش نوريكم دابا عن قرب لا فورور اللي كنت لابسه فاش مشيت تقديت حتى هي خديتها بوندون لي سولد. جو في فوز اون بارلي. وهنايا بالنسبه لا فورور ديالي اللي كنت لابسه فاش مشيت نتقدى هي هذه. سي اون فورور اون فري اون فورور دو فيزون. Normalement, ça coûte très cher. Vous allez remarquer, vous allez voir. أنا من محبات la fourrure. J'en ai, mais هذه il m'a attiré l'attention لأنها مخلطة مع الكوير. C'est de chez César. الناس اللي عايشين برا راه غادي يعرفوا هاد لا مارك. دونك ملي شفتها ما نقولش لكم شطرا ليا قلت خاصني ناخذها. وتسنيت حتى ولات سولدي. كون جو دي سولدي مي فريمون elle était à 995 euros. دونك بقات ليا 435. et j'adore اللبسه ديالها. j'adore الملمس ديالها سخيخنا. c'est trop chic et فوالا. نتمنى كو لا فيديو ديال اليوم تكون عجبتكم بزاف ونالت الاعجاب ديالكم ونكون بارطاجيت معكم واحد شويه ديال المشتريات ديالي. بوتيت عطيتكم دي زيدي pourquoi pas. n'hésitez pas de me laisser des commentaires. الا ما كنتوش ابوني تابوناو وتقوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. كنقول لكم تسناوني في فيديو واحد اخر يكون جديد بيان سور. ونتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. ليله سعيده.